The solubility and solubility product constant are affected with several factors as following. بمعنى الذوبانية S وثابت حاصل الإذابة KSB يتأثر بمجموعة من العوامل. أولاً common ion effect تأثير الأيون المشترك. If you have a solution and solute in equilibrium, adding a common ion, an ion that is common with the dissolving solid, decreases the solubility of the solute. بمعنى إذا كانت هنالك حالة توازن بين الجزء الذائب والجزء الصلب، فعند إضافة أيون مشترك يعمل الأيون المشترك على الاتحاد مع أحد أيونات الجزء الذائب من الراسب، وبالتالي يؤدي إلى تقليل الذوبانية. This is because Le Chatelet's principle states the reaction will shift toward the left toward the reactants to relieve the stress of the excess product. وحسب مبدأ أو قاعدة لي شاتليه، فإن التفاعل أو حالة التوازن للتفاعل تختل وينحرف التفاعل باتجاه اليسار، أي باتجاه المواد المتفاعلة، لتقليل الضغط الناتج عن زيادة الأيونات المضافة. فعندما ينحرف التوازن باتجاه المتفاعلات يؤدي لترسيب المذاب أو يؤدي إلى ترسيب الجزء الذائب. على سبيل المثال عندي حالة توازن بين الراسب أو الجزء الغير ذائب من كلوريد الفضة والجزء الذائب كلوريد الفضة. كذلك الجزء الذائب من كلوريد الفضة يكون في حالة توازن مع آيوناته، وهو آيون الكلور وآيون الفضة. فعند إضافة زيادة من آيونات الكلور على هيئة كلوريد الصوديوم، أي بمعنى أضيف كلوريد الصوديوم إلى محلول كلوريد الفضة، يتفاعل آيون الكلور الناتج من تفكك كلوريد الصوديوم مع آيون الفضة، وبالتالي يكون راسب، وهذا يؤدي إلى اختلال حالة التوازن وانحراف التفاعل باتجاه المتفاعلات، أي باتجاه اليسار، لتقليل الضغط الناتج عن زيادة آيون الكلور. بشكل عام، وجود العامل المرسب أو وجود الآيون المشترك يؤدي إلى تقليل ذوبانية الراسب. مثال: What's the solubility of barium iodide in 0.02 molar solution of potassium iodide if Ksb for barium iodide 1.57 10⁻⁹. منطوق السؤال يقول كم تبلغ ذوبانية أيودات الباريوم في محلول أيودات البوتاسيوم بتركيز 2% مولاري إذا علمت أن قيمة ثابت حاصل الإذابة لأيودات الباريوم 1.57 في 10⁻⁹. إذن المطلوب من منطوق السؤال هو إيجاد قيمة الذوبانية S لأيودات الباريوم بعد إضافة أيودات البوتاسيوم وتكوين الأيون المشترك. أول خطوة أحسب قيمة الذوبانية قبل إضافة أيودات البوتاسيوم. إذن باريوم أيودات يتفكك إلى أيون الباريوم وأيون الأيودات. نعبر عن قيمة الذوبانية بS، ذوبانية أيون الباريوم S، وذوبانية أيون الأيودات 2S. الذوبانية مضروبة في 2 تمثل عدد المولات في المعادلة الموزونة. إذن ثابت حاصل إذابة Ksb يساوي حاصل ضرب تركيز أيون الأيودات مرفوع للقوة 2 عدد المولات في المعادلة الموزونة في أيون الأيودات. Ksb يساوي S هي ذوبانية أيون الباريوم في 2S ذوبانية أيون الأيودات مرفوع للقوة 2. أول خطوة أفتح القوس، من أفتح القوس بالتربيع 2S تربيع يساوي 4S تربيع
مضروبة في S يساوي 4S تكعيب. أعوض عن قيمة ثابت حاصل إذابة KSB من ضمنها بالسؤال، ويساوي 1.57 في 10⁻9 ويساوي 4S تكعيب. مجرد أسحب 4 تحت 1.57 في 10⁻9 وأخذ الجذر التكعيبي للذوبانية S، فتكون عندي قيمة الذوبانية 7.3 في 10⁻4 مول لكل لتر، وهي ذوبانية أيودات الباريوم قبل إضافة أيودات البوتاسيوم. بعد إضافة أيودات البوتاسيوم إلى أيودات الباريوم يتكون عندي أيون مشترك. أيودات البوتاسيوم تتفكك إلى أيون البوتاسيوم وأيون الأيودات. تركيز أيون البوتاسيوم والأيودات في المحلول هو 2% مولاري، وتركيز أيون الباريوم وأيون الأيودات يعبر عنه بقيمة S، وهو المطلوب إيجاده. وقيمة S بعد عملية إضافة أيودات البوتاسيوم هي قيمة الذوبانية لأيودات الباريوم بعد إضافة أيودات البوتاسيوم وتكوين الأيون المشترك، وهو المطلوب حسابها. إذن KSB يساوي حاصل ضرب تركيزي أيون الأيودات في أيون الباريوم. إذن تركيز أيون الباريوم S وتركيز أيون الأيودات هو 0.02 مولاري. أيون الأيودات الناتج من تفكك أيودات البوتاسيوم زائدا أيون الأيودات الناتج من تفكك أيودات الباريوم 2S، وهذا هو الأيون المشترك. أيون الأيودات مشترك بين محلول أيودات البوتاسيوم ومحلول أيودات الباريوم. الحد الثاني من الأيون المشترك 2S تهمل لأن قيمتها قليلة، وبالتالي تصبح المعادلة عندي بالشكل التالي: قيمة ثابت حاصل إذابة من ضمنها بالسؤال أعوضها بالمعادلة 1.57 في 10⁻9 ويساوي S هي ذوبانية أيون الباريوم في ذوبانية أيون الأيودات مرفوع على القوة 2 بالتربيع. أفك التربيع 1.57 في 10⁻9 يساوي S في 4 ب10,000. مجرد أسحب المضروب بالمجهول أسحبه يصير بالمقام. الأس الذوبانية تساوي 3.9 في 10⁻9 مول لكل لتر، وهي ذوبانية أيودات الباريوم بعد إضافة أيودات البوتاسيوم وتكوين الأيون المشترك. نلاحظ قيمة الذوبانية بعد إضافة أيودات البوتاسيوم وقيمة الذوبانية قبل إضافة أيودات البوتاسيوم. نلاحظ قيمة الذوبانية بعد إضافة أيودات البوتاسيوم قلت، وبالتالي وجود الأيون المشترك في المحلول يعمل على تقليل الذوبانية. لذلك ذوبانية أيودات البوتاسيوم قلت بمقدار 187 مرة عند إضافة أيودات البوتاسيوم وتكوين الأيون المشترك. إذن نخليها ملاحظة، نلاحظ الفرق بين الذوبانية قبل إضافة الأيون المشترك وبعد إضافة الأيون المشترك. نلاحظ أن قيمة الذوبانية S تقل، وبالتالي إذن وظيفة الأيون المشترك هو تقليل الذوبانية من خلال خفض قيمة الذوبانية S.